اليوم سنتحدث أو ندردش قليلا عن ما يسمى بأغاني يهود اليمن، مع أني أعترض على هذا التوصيف لأنها في الحقيقة أغاني يمنية. يهود اليمن لديهم طريقتهم الخاصة في أداء الأغاني، والتي تعتمد على تغيير نبرة الصوت وجعلها حادة نوعا ما، إلى جانب نطق بعض الحروف بقليل من التحريف، لكنهم إجمالا يؤدون الأغاني باللهجة الدارجة للمنطقة التي ينتمون إليها في اليمن. فنجد مثلا المطرب أهرون عمرام الذي ولد في مدينة صنعاء القديمة يؤدي الأغاني باللهجة الصنعانية، والفنان زخرية محانيم من عدن يغني باللهجة العدنية، والفنانة ليا إبراهيم المولودة في منطقة شرعب بمحافظة تعز تؤدي أغانيها باللهجة التعزية. ولا إله الجمعة والصلاة مع الصلاة لا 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 ما يتميز به يهود اليمن أنهم عندما رحلوا إلى فلسطين ظلوا محافظين على ثقافتهم وإرثهم اليمني، وعملوا على نشر ثقافتهم هناك في الأراضي المحتلة، وأنشأوا مراكز توثيق فنية، وسجلوا مئات الأغاني الشعبية والتراثية، حتى أنك لو طلبت من أي يهودي من غير اليمنيين يسرد لك قائمة بكبار مطربي ما يسمى اليوم بدولة إسرائيل، ستجده يضع الفنانتان اليمنيتان شوشان الذماري وعفراء هزاع من ضمن الأسماء الأولى في القائمة. By the name of Shoshana Damari. בארצות הברית. There was Shoshana, Nina Simone, Danny Kaye. כתבתי מכתב חריף מאוד לשושנה. שושנה דמארי, זה פרשה. يهود اليمن هم في الأصل طوائف ينتمون لقبائل يمنية عريقة، وتراثهم هو تراث يمني أصيل، كما أن الديانة اليهودية هي إرث بارز في التاريخ الثقافي العام لليمن. والمصادر التاريخية التي تحدثت عن تاريخ بدء تواجد هذه الديانة في اليمن متعددة، فالبعض قال أنها بدأت في اليمن في القرن الثاني الميلادي، والبعض الآخر قال أنها بدأت في عهد الملك ذو نواس. وباحثون آخرون ومنهم نائب القنصل الفرنسي في اليمن سنة 1881 كتب أن ظهور الديانة اليهودية في اليمن يعود إلى منتصف القرن الرابع عشر قبل الميلاد. تخيلوا، مما يعني أن اليهودية ظهرت في اليمن في القرون الأولى للديانة اليهودية القديمة، قبل حتى ظهور النبي موسى عليه السلام بحدود قرنين. المهم، ظلت الديانة اليهودية، أو كما كان يطلق عليها الحميريين بعبادة الرحمن، هي الطاغية إلى حد ما في اليمن، حتى بعث النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فدخل معظم اليمنيين في الإسلام، وبقي القليل منهم معتنقين الديانة اليهودية. هؤلاء الذين بقيوا معتنقين لليهودية منذ ذلك الوقت عاشوا في تجمعات متفرقة خاصة بهم، وأحاطوا أنفسهم بنوع من العزلة المكانية. هذه العزلة مكنتهم من الحفاظ على الموروث الثقافي اليمني الأصيل المتسلسل منذ 2000 عام، وهذه العزلة أيضا هي ما جعلت ذلك الموروث اليمني عندهم لا يتأثر بالعوامل الخارجية وبالثقافات الوافدة على بلاد اليمن. يقول الدكتور محمد عبد الغانم في كتابه الشعر الغنائي الصنعاني أن اليهود في عدن كانوا يمارسون الرقص في أعيادهم الخاصة على إيقاعات الأغنية الصنعانية، وحتى عندما كان الغناء في الشمال أيام حكم الأئمة محرما، إلا أنه ظل مسموحا لليهود وحدهم بالغناء دونا عن غيرهم، وهذا ما جعل الغناء يستمر ويزدهر عند أبناء هذه الطائفة، وأوجد عندهم مطربين يجيدون العزف والغناء التقليدي، لكنهم ومع ذلك ظلوا حبيسي مجتمعهم ولم يخرجوا إلى العالم إلا بعد هجرتهم إلى الأراضي المحتلة، وهناك قاموا بتسجيل أغاني صنعانية مثل يا حمامي أمانه ما دهاك، وأغنية غنى على نايف البواسق وغيرهما. المتتبع المطربي يهود اليمن يستطيع أن يقسمهم لجيلين. الجيل الأول هو جيل المهاجرين الأوائل، الجيل الذين ولدوا وترعرعوا في اليمن وانتقلوا إلى الأراضي المحتلة في عملية الترحيل الشهيرة المسمى بعملية بساط الريح في نهاية الأربعينات وبداية الخمسينات من القرن الماضي. وما يميز فناني ذلك الجيل هو أدائهم للأغنية الشعبية والتقليدية بتقنية عالية وبلهجة يمنية خالصة، مستخدمين آلات موسيقية تقليدية مثل العود الشرقي والصحن النحاسي والطبل. ومن فناني ذلك الجيل سوشان الذماري ومريم صبري وأهرون عمرام وغيرهم. حبيب زخر يوم حاجبك فاتنا حزني عليك من عينك طويلة
أما الجيل الثاني فهو جيل أبناء المهاجرين الذين ولدوا في الأراضي المحتلة أو هاجروا من اليمن وهم لا يزالون أطفالا. هذا الجيل تأثر بالثقافة والموسيقى الغربية، فقدم الأغاني اليمنية الشعبية والتقليدية بقالب غربي إلى حد ما، بإضافتهم آلات موسيقية غربية مثل الجيتار والدرام لموسيقاهم، كما أن لهجتهم اليمنية يشوبها بعض الانحراف. ومن أبرز فناني هذا الجيل عفراء هزاع التي توفت سنة 2000 ميلادية، وهي ابنة الفنانة الشعبية شوشانة من حفظت منها عفراء الأغاني الشعبية اليمنية. عفراء هذه كانت حياتها حافلة بالشهرة العالمية، وحصلت أغانيها على العديد من الجوائز الدولية. ومن فناني هذا الجيل الثاني أيضا مجموعة من المطربين والفرق الجماعية، زيون جولان مثلا ومرغليت صنعاني، ومؤخرا فرقة اسمها EWE، وهي فرقة مكونة من 3 أخوات من أصول يمنية، تاير وليرون وتاغير، وحققت أغنيتهم الفردية حبيب قلبي نجاحا عالميا، وأصبحت أول أغنية باللغة العربية تصل إلى المرتبة الأولى ضمن قائمة أغاني البوب في إسرائيل، إذ تمتزج فيها الموسيقى اليمنية التقليدية مع موسيقى الهيب هوب والموسيقى الإلكترونية. المزعج في الموضوع أنه في الآونة الأخيرة قام اليهود بغناء بعض الأغاني اليمنية التقليدية، أغاني هي لفنانين وشعراء يمنيين معروفين وبعضهم لا يزال حيا يرزق، غنوها بدون أي إشارة لاسم كاتب الكلمات أو لاسم المغني الأصلي لها، مثل أغنية رحلك بعيد من كلمات الفضول طبعا وألحان الآنسي وغناء أيوب طارش ومنى علي، وأغنية يا هزاري كلمات وألحان عبد الباسط الحارثي وغيرها من الأغاني. لليهود أيضا باع في أداء أغاني الشعر الحميني، ومن شعرائهم المشهورين في هذا النوع الشاعر والحاخام اليهودي سالم الشبزي من محافظة تعز مديرية شرعب، ولد وعاش هناك قبل حوالي 300 عام، وله أكثر من 500 قصيدة حمينية باللغتين العربية والعبرية، وقد غنى من أشعاره سواء العربية أو العبرية مجموعة من فناني يهود اليمن، وتكون الألحان إما من التراث اليمني أو ملحنة من قبل الفنانين، مثل أغنية أسألك يا حور الجنان كلمات سالم الشبزي ألحان الفنان أهرون عمران. رتوين عدن قريبا وسافر من فجري لمغيب